السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فأحمد الله عز وجل بمنه وكرمه وفضله أن يسر لنا هذا الاجتماع وهذا اللقاء بكوكبة من علماء الهند ودعاة الهند ورؤساء جامعات ودكاترة. أسأل الله عز وجل أن يجعل هذا الجمع جمعا مغفورا، وأن يجعل هذا الجمع جمعا مباركا مثمرا للدعوة السلفية في الهند، وأن يكون أيضا قدوة في جميع الدول بإذن الله عز وجل. واجتماعنا هو مقصده نشر الدعوة السلفية الصافية النقية، وهي الإسلام. الدعوة السلفية كما نقول هو الإسلام رب الكعبة، ليس حزبا ولا طائفة، بل هو الإسلام. إن بعض الناس يظن أن الدعوة السلفية حزب، لا ورب الكعبة، بل هي الإسلام المستمد من الكتاب والسنة. الدعوة السلفية تنتسب إلى دعوة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ليس لنا شخص ننتسب إليه كما هي باقي الدعوات. لكل دعوة لها شخص ينتسبون إليه، إلا الدعوة السلفية فإنها دعوة إلى الكتاب والسنة على فهم سلف الأمة. هذه هي دعوتنا، ودعوتنا دعوة شاملة كما نقول دائما. الدعوة السلفية هي الإسلام، والإسلام شامل لكل شيء، دعوة وأخلاقا وتربية وعلما وجهادا وكل شيء، واقتصادا واجتماعيا. هذه الدعوة السلفية والإسلام. أنا أحث نفسي وإياكم، الإخوة ما شاء الله تبارك الله كلهم تكلم عن الدعوة والاهتمام بالدعوة وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم وأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، والأمر ليس بغريب عليكم، ولكن أنا أنصح نفسي وإياكم أن الدعوة السلفية دعوة علم. الدعوة السلفية تحتاج إلى علم، إلى نشر العلم. لا بد، ينبغي علينا الإخوة الآن كوكبة من العلماء أمامنا، من الإخوة الأفاضل الدكاترة والأساتذة والمعلمين والدعاة. ينبغي علينا بارك الله فيكم أن نهتم بالعلم الشرعي، تعليم الناس العلم الشرعي من كتب العقيدة وكتب السنة وكتب الفقه وكتب التفسير. لا بد يا إخوة أن نهتم في هذا الباب. وأنا حسب اطلاعي البسيط في أمور الدعوة وبفضل الله عز وجل ومنه وكرمه، أغلب ولاية الهند قد زرتها، والحمد لله نجد الخير من الجامعات والمدارس والمساجد والمراكز، والدعوة السلفية قائمة. وأيضا هناك بعض الإخوة لهم نشاط، ولكن ينبغي علينا أن نهتم بالعلم الشرعي، ألا وهو تعليم الناس الكتب العلمية. أنا أحث على هذا الأمر، وأسأل الله عز وجل أن يكون هذا الملتقى انطلاقا من هذا الأمر، أن يحرص كل واحد منا أن يبدأ بتعليم الناس العلم الشرعي، لا في الجامعة فقط، في المساجد، كما كان عليه سلف الأمة من الصحابة والتابعين
وأصحاب الكتب الستة والأئمة الأربعة كانوا يعلمون الناس في المساجد، كل يبدأ بكتاب من أوله إلى آخره يشرحه على قدر استطاعته وعلى قدر علمه، أو أن نتعاون نحن الدعاة فيما بيننا في تدارس العلم الشرعي. أنا أقول وكلمة لعلني دائما أقول: الدعوة يا إخوان، الدعوة السلفية دعوة علم، لسنا كجماعة التبليغ. جماعة التبليغ نعم اهتموا بدعوة لكن لم يهتموا بدعوة التوحيد، ونحن السلفيون اهتمينا بالدعوة وعلى دعوة التوحيد، ولكن ينبغي علينا أن نهتم أيضا بتعليم الناس العلم الشرعي، وبالذات طلبة العلم، لأن العلم لا يستطيعه أي أحد. العلم يحتاج إلى صبر، ويحتاج إلى جلد، ويحتاج إلى استمرار. أما الكلمات والمواعظ والمؤتمرات أمرها سهل. الآن هذا المؤتمر في خلال يومين واجتمعتم، ولكن صاحب العلم من يعلم الناس العلم الشرعي يحتاج إلى سنوات، يحتاج إلى صبر لا يستطيعه أي أحد. شيخنا الشيخ عبد المحسن العباد جلس في شرح الكتب الستة أكثر من 14 سنة، لم يتوقف والله يوما واحدا إلا أيام الإجازة يوميا، فيحتاج إلى صبر. من منا يعلم الناس في المسجد كتابا كل يوم؟ لأنه يحتاج إلى صبر، ليس بالأمر السهل. ولهكذا الشيطان لا يريدنا أن نتجه بهذا الاتجاه، ألا وهو تعليم الناس العلم الشرعي. الدعوة السلفية تحتاج إلى علم. الدعوة السلفية ليست دعوة للتوحيد فقط، نعم دعوة للتوحيد، ولكن تحتاج إلى علم. علم الناس مسائل التوحيد، كتب التوحيد، كتب فقه الأحكام، كتب السيرة النبوية، سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، لا بد أن تدرس. ليس عبارة عن كلمة أو كلمتين أو خطبة أو مؤتمر أو لا بد أن تدرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. فقه الأحكام، آيات الأحكام لا بد أن تدرس. لا نقول أن في الجامعات تدرس، الجامعات نعم كلكم الآن تخرجتم من الجامعة الإسلامية، هل نقول أنكم كلكم المعذرة علماء؟ لا ورب السماء. العالم من نهج العلماء في طلب العلم. كل لابد أن يسأل نفسه كم له بعد تخرج من الجامعة، كم كتابا شرح خارج الجامعة. كل الإنسان يسأل نفسه كم كتابا شرح من كتب أهل العلم، من كتب الفقه، من كتب السنة، من كتب التفسير، من كتب فقه السنة، عمدة الأحكام، بلوغ المرام، نيل الأوطار، سبل السلام، أيضا كتب السيرة، كتب التفسير. من قرأ كتاب التفسير من أوله إلى آخره؟ فينا تقصير كلنا، وأنا أخشى أولكم تقصيرا، ولكن أنصح نفسي وإياكم. أنتم والله أعلم منا وأفقه منا وأفضل منا، ونحن والله من باب التوجيه فقط. وأسأل الله عز وجل أن يعيننا وإياكم على الهدى وعلى تعليم الناس العلم الشرعي، وأن يغفر لنا ولكم، وأن يجعل هذا الاجتماع اجتماعا مباركا. وأسأل الله عز وجل أن يتقبل جهودكم، وأن يتقبل منكم ما بذلتم من السفر وما بذلتم من مال حتى وصلتم إلى هذا المكان. وينبغي أن نخلص النية، وأن تكون نيتنا نصرة حتى يبارك الله عز وجل ويتقبل منا ومنكم سعيكم وما أنفقتم وجهدكم حتى وصلتم إلى هذه الديار، جامعة ديار كيررة، جامعة الهند. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والمعذرة على الإطالة، وإن أسأت أو فأستسمحكم عذرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.